استاذ فلاح يعني بين قوسين علامة استفهام، لاحظت سمكات هنا يربن. واحد يا هاي المرة اللي ماتت ذمة من ياهو ذمة من، بس حرام عليهم معودين يسوون شارة والله فشله. ظالين نجدد تيول، الله وكيلك، روح لحسين يا مسؤول، تعال اعطينا تير، اعطيني محوله، اعطيني ما ادري شنو. تخيلوا هذا مكان عايشه به ناس. احنا متاذين، صار لنا هواي، كلش هواي، الميشنا بدينا وحاطينه ببطانيه. اكو شارع واكو طين، يجوز لحقنا على المرة نقذنا. طيب مقام للمحافظ اللي جانا اربع مرات سيد عباس، بس حرام عليهم معودين يسوون شارة والله فشله، يروحون يودونها لغير مكان في سبيل يفوزون بيها، وهم الله كل شاء الله الله بالمرصاد. واحد يا هاي المرة اللي ماتت ذمة من ياهو ذمة من ذمة الشاي المشروع، 4 ساعات يا لوها من الشارع العام، الله يرضاها ليش هيك؟ بس واحد يخلي له ظافر يحق جلده، هاي شنو ذنبه؟ هذا شنو ذنبه هذا؟ تدري ايش كده احنا؟ 300 متر عن الولاية. خلف الله على الزبالة هاي سادت لنا الماي. خاطر ما ينقلب علينا باطلاق بالانتخابات، كلهم وصلوا لهنا. عود احنا بالمتقدم، عود احنا هاي البيوت قريبه على التبليغ، اي اذا طبيت للعمق لا. استاذ فلاح. شله واعبر. لو هم يقولون يا بنتم مو عراقيين، حتى احنا شوف ضربتنا كانت بوقت الانتخابات تجون نبصب لكم، وبوقت مشيتوا الله محمد علي وياكم ما اقدر احكي. منطقة بتشاي بيها تقريبا 1000 بيت، ولو يحط لنا بس بوري وترابات، بس الماي يصرفوه لنا، واغلب هسه الامراض موجودة هنا، مضروب سرطان اكثر شيء. بعد الجد الهندسي قالوا انتم وياسر مبلغكم ما شاء الله كبير ومدري شلون، طلعون هاي السوالف، حولونا من جيد هندسي الى القرض الفرنسي، اثنيناتنا ضراحا. هسه انا هسه قدامك اذا هسه اتصل على مدير المجاري يقول لي شوف مدير البلدية، يطلع لي شفيل. لان اطفالنا تاذت عمي يوم بالمستشفيات، شنو والله. صحيح. بالله قال عمي هاي مسمم اطفالكم، قاعد تتلاحقونها بصورة صحيحه. خاف واحد يقول. لا والله من الثمانينات. استاذ فلاح يعني بين قوسين علامة استفهام، لاحظت سمكات هنا يربن. يا عباس شعيل الزامني، هذا منظر رحمه لوالديك، هذا منظر وحضرة جنابك فزت هسه بالانتخابات دورك الجديد، يا ترى هل تقدم لنا شيء لمنطقه بتشاي او ياسر ونبعه وغيرها؟ وين يا قرض؟ ما حد وصلنا استاذ فلاح، ظالين نجدد تيول، الله وكيلك، بروح لحسين يا مسؤول، تعال اعطينا تير، اعطيني محوله، اعطيني ما ادري شنو. مرة طلعوا ايضا جماعة لهم مظاهرات هنا، اجى قايم المقام هنا هو ومدير الشرطة، كلهم اجوا هنا يتوسلون بالناس لا تطلع مظاهرات، على من ما يطلع مظاهرات؟ قايم المقام لا شايفينه، مدير بلديه لا شايفينه، مدير مجاري لا شايفينه، لا واحد واصل فيهم.